جبل مهجور. الشباب اللي جو تحدوني على الخاص قالوا نتحداك تطلع، يا ليتهم يجوني خاص الان عشان اقابلهم عند الجبل واطلع لحالي بس. وصلوا الشباب خلاص، وهذا الجبل فوق. ها كيف يا شيخ؟ الوضع مو طبيعي فوق ترى. ما في مشكلة. ترى فوق عاد لو كنت تطلع اطلع. انا في طريق الصعود الى الجبل، لكن ما ادري ايش احس، دائما اخذ ايس كريم معايا، ما ادري عشان ابرد ولا ايش الهرجة. هذا كشافي في كل رحله اخذه معايا، جدا رائع. وهذا السكين عشان الحيوانات المفترسة بس، لا حد يفهم غلط، ترى ما في بطيخ فوق. شوفوا نص الجبل الشفت، شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. انا واصل نص الجبل الى الان، بس الصراحة شوف التعب، شوف التعب، اوه والله تعب. أوه. انا الان في منتصف الجبل ولله الحمد، بس الصراحة انا حاسس ان في احد يلحقني. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من جد جماعة الخير قاعد اسمع صوت اطفال، انتوا سامعين؟ وفي طلاسم على الجبل. الجبل هذا زي الصخرة، كتلة واحدة، صعب التسلق لي، لكن ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مو طبيعي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يطالع ولا يتحرك. بسم الله الرحمن الرحيم، تحرك. بسم الله. في وسط الجبل لقيت مغارة صراحة مخيفة، وقاعد أشم ريحة بخور، في ريحة بخور، في أصوات غريبة. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دخلت المغارة يا ناس، سامعين الصوت؟ سامعين؟ والله أنا لحالي، ما في ولا أحد. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا شيء مو طبيعي، لازم أطلع من. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا رب عفوك، يا رب عفوك، طلع ساحر. يا رب عفوك، يا رب عفوك، يا رب عفوك، تفو عليك يا رب عفوك. ترى قاعد يلحقني ويحذفني بحجارة الكلب. ترى جتني إصابة، أبغى الشرطة والإسعاف تحت. الشباب اللي تستنوني، الله ينعلك. هذه نهاية مغامرات ياسر، شوفوا ايش جاه. احنا قلنا له الوضع ما يطمن. ان شاء الله يسعده الساعة. ان شاء الله. ما ادري ايش اقول، بس الحمد لله انا وصلت البيت الحين. عيون ياسر ثم قبض على الساحر.